إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول الله جل وعلا في كتابه: إنما المؤمنون إخوة. أيها الإخوة الأكارم، إن الوجود الإسلامي في أوروبا اليوم يقدر بما يربو على 30 مليون مسلم، وهذا إذا اعتمدنا على آخر إحصائيات أصدرتها إحدى الجمعيات الإسلامية والتي تعنى بالبحث والإحصاء فيما يخص بأعداد المسلمين المتواجدة في هذه الأراضي، أرض المهجر التي نقيم على ظهرها. غير أن هناك لبنة أساسية تنقص هذه الجاليات المسلمة المتمركزة في هذه الأماكن، وهذه اللبنة هي اللبنة التي أخذها المصطفى محمد صلوات ربي وسلامه عليه في عين الاعتبار يوم أن وطأت قدماه الشريفتان في أرض الطيبة، المدينة المنورة الجابرة المجبورة الطيبة الطيبة يثرب. يوم أن وطأت قدماه الشريفتان في هذه البقعة المباركة التي انبثق منها نور الإسلام، أخذ في عين الاعتبار أن هذه الجالية المسلمة لا ولن يكتب لها النجاح إلا إذا هي انطلقت من أسس أساسية، أسس منها ومن خلالها يتم بناء المجتمع الإسلامي، ألا وهي بناء المسجد، ثم مبدأ المؤاخاة، ثم تصحيح أو ما يسمى توفيق العلاقات مع الجاليات غير المسلمة التي كانت تحيط أو تسكن في المدينة المنورة. إذا أهم بند وأهم نقطة وأهم مبدأ أساسي انطلقت منها هذه الدولة الإسلامية هي ذاك المبدأ الذي ينبني على ما يسمى بالأخوة. يوم أن آخى المصطفى محمد صلوات ربي وسلامه عليه بين المهاجرين والأنصار، يومها صارت الجالية المسلمة جالية قادرة على الاضلاع بأعباء الدعوة، قادرة على أن تحمل هذه الدعوة على عواتقها، قادرة على أن تبلغ هذا الوحي الرباني إلى الآفاق، إلى الوراء يعيشون في آفاق هذه الأراضي وفي آفاق هذه الدنيا. إذن أيها الإخوة المسلمون، بما أننا نعيش في هذه الأراضي، وبما أننا شيع وأحزاب وفرق وجماعات، وبما أننا جنسيات وشعوب مختلفة، ذوات لغات مختلفة، ذوات أسس وأفكار مختلفة، فإن هناك شيئا مهما لابد أن نعنى به، ولو لم نعنى بهذا الشيء لا ولن تكتب لهذه الجالية المسلمة ولهذه الجماعة المسلمة الموجودة في أوروبا لن يكتب لها النجاح، ألا وهي مسألة الأخوة. إننا نجد هناك دورا للعبادة بنيت، ونجد كذلك مراكز للعبادة شيدت، ونجد كذلك جمعيات ومؤسسات إسلامية كونت، لكن الذي ينقص هذه الجهود الجبارة وهذه المساعي الحثيثة التي يبذلها إخواننا هنا وهناك في غير ما موطن في هذه الدول التي نعيش فيها، ينبغي أن نعنى بهذا الجانب الذي يسمى بجانب الأخوة. إذن ينبغي أن نعنى بهذا الجانب، جانب الأخوة. ولهذا دعني أستصحب معكم في كتاب الله جل وعلا ما قد ورد من الآيات فيما يخص بهذا المجال، ثم لنقتطف الزهور المتناثرة التي نجدها في سنة محمد المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. نجد أن الله عز وجل يقول في هذه الآية التي استهلنا بها خطبتنا هذه، يقول فيها: إنما المؤمنون إخوة.
ويدرك تفسير هذه الآية كل قاس ودان، إذ ما أكثر ما قرع علماؤنا الأفاضل تفسيرها على مسامعنا، وما أكثر ما ألقوا تفسيرها على مسامعنا. الله عز وجل حصر هذه الأخوة، حصرها في الأخوة الإيمانية، بعيدا عن الأمات، بعيدا عن القوميات، بعيدا عن الجغرافيات، بعيدا عن هذه الأمور التي نضعها فيما بيننا والتي تشكل حجر عثرة في التواصل فيما بين المسلمين. الأمر الآخر معاشر الإخوة، إن هذه الآية تحثنا على أن تكون أخوتنا هذه أخوة تنبني على الإيمان لا غير، أخوة تنبني على الإيمان لا غير، إذ أن الأخوة الإسلامية التي تكون فيما بيننا هي الآصرة الوحيدة التي تربط ببعضنا، وهي الوشيدة الوحيدة التي تربطنا ببعضنا، وهي الحالة الوحيدة التي تربطنا ببعضنا. أما أن تكون هناك علائق أخرى، وأما أن توجد هنالك اتصالات أخرى، وأما أن نكون تحزبنا على أسس أخرى، وأما أن نكون تجمعنا على أصعدة أخرى، فهذه الأمور كلها لا ولن تنفع ولن تجدي. والذي ينفعنا أمام الله جل وعلا هو ما يسمى بهذه الأخوة الإيمانية. ولهذا نجد أن النبي صلى الله عليه وسلم في غير ما حديث نوه ورفع من شأن التآخي في الله جل وعلا. إذا يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث يرويه عن ربه وهو يسمى بالحديث القدسي، يقول الله جل وعلا: حقت محبتي للمتحابين فيا، وحقت محبتي للمتناصحين فيا، وحقت محبتي للمتزاورين فيا، وحقت محبتي للمتبادلين فيا، وحقت محبتي للمتجالسين فيا. إذا الله عز وجل يحصر هذه المحبة، محبته لعبده، محبته لخلقه، تكون هذه المحبة منحصرة ومختزلة في شيء واحد، ألا وهو حبك هذا الإنسان لله لا غير. أن تحب المرء لا تحبه إلا لله جل وعلا، وهو حديث أورده الإمام البخاري والإمام مسلم في صحيحهما. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث آخر: المتحابون، وهو حديث قدسي آخر: المتحابون لجلالي على منابر من نور يوم القيامة يغبطهم النبيون والشهداء. هذه المنابر التي يحكي عنها الله جل وعلا هي منابر من نور، ومنابر تتلألأ، ويغبط أن يعتلي على هذه المنابر الأنبياء والشهداء. إذن هذا الفضل المشار إليه في الحديث هو فضل له أهميته القصوى. إذن حري بنا أن نسعى وأن نبذل قصارى جهودنا في سبيل الوصول وفي سبيل تحقيق هذا الأمر، حتى نحظى بما حظي به هؤلاء الناس. ولهذا ورد في حديث الإمام محمد في صحيح حديث صحيح، الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: إن رجلا زار أخا له في قرية نائية بعيدة جدا. زار هذا الرجل لا لشيء آخر، وإنما زاره لأجل الله جل وعلا، فأرسل الله له ملكا على مدرجته في صورة رجل، وما أن قابل الملك الرجل الزائر إلا وطرح عليه سؤالا قائلا له: ما الذي أتى بك من تلك المنطقة النائية حتى قطعت تلك المسافة البعيدة التي تتفجر فيها كفرات السيارة، قطعت الفيافي والأودية كلها حتى تصل إلى هذا الرجل، ما الذي أتى بك إلى هذا المكان؟ قال: جئت لأزور أخا لي في الله جل وعلا. قال له: هل لك من نعمة تردها عليه؟ أي هل جرح إلى زيارته لأن هناك نعمة أزداها إليك وتريد أن تسد لهذا الرجل وأن تسد لهذا الرجل ذلك الدين، النعمة التي امتن بها عليك؟ قال: لا، وإنما جئت لأجل الله جل وعلا. قال: فأحببت أو أخبرك بأنني رسول من الله جل وعلا، أخبرك أن الله عز وجل أحبك كما أحببت هذا الرجل فيه.
إذا انظروا هذا ما يسمى بالعاكسيات، بمعنى أن هذا الرجل اكتسب من حبه لهذا الرجل، اكتسب بحبه هذا حب الله جل وعلا، فصار قد حظي بحب الله جل وعلا. نسأل الله جل وعلا أن يجعلني وإياكم من هؤلاء الذين يتحابون في الله جل وعلا. يقول سلف هذه الأمة، وهذا ما يرويه ابن كثير في البداية والنهاية، سئل محمد بن منكدر وقيل له ما الذي بقي من لذة العيش؟ قال لم يبقى من لذة العيش غير التقاء الإخوان وإدخال السرور على قلوبهم. بمعنى الحياة هذه كلها من ألفها إلى يائها لم يبق فيها لذة ولم يبق فيها شيء سوى أن هناك شيئا واحدا ينبغي أن يحظى المرء به، ألا وهو أن يدخل السرور على قلوب إخوانه المسلمين وأن يحظى بالالتقاء به، وهذا الذي بقي من لذة العيش، وهذا ما أشار إليه. ولهذا طرح سؤال مثل هذا السؤال على سفيان الثوري، وإذا به يقول حلية المرء كثرة إخوانه، فكلما كثر إخوانه كلما تكون إنسانا قد تحلى بزينة هذه الحياة، بزينة هذا الإيمان، بزينة هذا الإسلام، وهذا إنما يكون بكثرة إخوانه. إذن إخواننا الله عز وجل يشير إلى هذا المعنى في غير ما آية، ونجد أن سلف هذه الأمة كانوا يعنون بهذا الشيء، وربما الواحد منهم يقضي الساعات بل ويقضي الأيام بل ويقضي الشهور يقضيها لا لشيء آخر، إنما يريد أن يجالس أخا له مسلم في الله، لأن بجلوسه مع هذا الرجل وبالتقائه مع هذا الرجل يستطيع أن يزيد إيمانه، وهذه من الأمور التي بها تزاد الإيمان. يقول الحسن البصري في رواية له مشهورة ذكرها غير واحد من أهل العلم في غير ما كتاب، يقول إخواننا أي الذين تآخينا معهم في الله جل وعلا، إخواننا يذكروننا بالآخرة وأهلنا يذكروننا بالدنيا. كلما كانت الجلسات جلسات تعقد في المراكز الإسلامية، جلسات تعقد في المجالس الإسلامية، جلسات تعقد في دور العبادة، جلسات تعقد في المساجد، كلما كانت هذه الجلسات جلسات مثمرة تذكرنا بالله جل وعلا وتحثنا على الاتيان بالطاعات وبالقربات والاستزيادة من الخير والاستكثار من الخير، حتى نكون من الله قريبين وبالله متصلين وإليه فياضين. وهذا ما ينبه عليه الحسن البصري، في حين بعكس أو على خلاف ذلك، ولو أن اللقاءات التي تجمعنا هي لقاءات أسرية، لقاءات عشائرية، لقاءات قبلية، كثيرا ما ندوق حول الحديث عن أمور أخرى تخصنا وأمور أخرى تخصنا وأمور أخرى دنيوية، لكن الحسن البصري يقول التقاؤنا بإخواننا هو الذي ماذا؟ هو الذي يذكرنا بالآخرة. وهذه كلمة طيبة تسجل له بماء الذهب وبقاها الله جل وعلا عبر الدهور. هنا نفس الشيء نجد عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول لقاء الإخوان جلاء الأحزان. كلما أراد الإنسان، إذا اعتلى عليك هم، أو إذا نزل عليك هم، أو إذا أخذت الهموم بتلابيبك وغير قادر على النوم وغير قادر على أن تنطلق في حياتك، الذي يشفيك ويداويك ويعالجك ويخرجك من بيتك ويجعلك إنسانا سعيدا فرحا هو أنك تلتقي بأخ لك مسلم. إذن هذه الفائدة وهذه السعادة التي نتحدث عنها. لهذا ينبغي معاشر الإخوة أن نراعي هذه الأخوة، وأن نبذل قصارى جهدنا في سبيل الحفاظ عليها، وألا تضيع هذه الأخوة. كونك تجد أخا لك يجالسك وتجد أخا لك بجانبك وتصليان معا خلف إمام واحد وصلاة واحدة واتجاه قبلة واحدة وتكرران إياك نعبد وإياك نستعين، هي عين النعيم وهي عين النعمة التي نتحدث عليها والتي نرجو إليها. أما أن تفقد إخوانا لك بجانبك، أن تفقد إخوانا لك بجوارك، إذن هذه تعد من المصائب وتعد من النقم التي ينبغي أن نستعيذ بالله منها، وهذا ما نبه عليه غير واحد من الأئمة. إذن بما أن
الحفاظ، أو بما أن هذه الأخوة كنز يستحق الحفاظ عليه، فينبغي أن نصون هذه الدرة ونصون هذه القطعة الذهبية، الأخوة الإيمان ينبغي أن نصونها عن كل ما يفسدها. مما يفسدها أن تطمع في جيب أخيك، وأن تطمع فيما يد أخيك، وهذه من المفسدات. الذي يفسد الأخوة هو وقوع أحد الأخوين في المعصية، هذه من الأمور التي تفسد الأخوة. ولهذا يقول ابن القيم رحمة الله عليه في الجواب الكافي، يقول: إن من آثار المعصية وحشة يجدها العاصي مع إخوانه، فلا يستطيع أن يجالسهم، ولا يستطيع أن يصلي معهم في مركز يصلون، ولا يستطيع أن يلتقي معهم، ولا يستطيع أن يستقبلهم ببشاشة وبرحابة الصدر، ولا يمكن أن يبتسم في وجوههم، ولا أن تنطلق كذلك أسانير وجهه عندما يرى هؤلاء الناس. وسبب ذلك كله إنما هو لأنه وقع في معصية. ولهذا في حديث صححه الشيخ ناصر، حسنه الشيخ ناصر الدين الألباني، الحديث ماذا يقول؟ يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما تواد اثنان فيفرق بينهما إلا بذنب يحدثه أحدهما، فلو أن أحد الأخوين وقع في معصية، إن هذه المعصية تكون سببا لأن تنفرك من أخيك، وأن تنفر أخاك منك، وهذه هي نتيجة المعاصي. إذن حتى نحافظ على هذه الأخوة علينا أن نبتعد عن المعاصي، والمعاصي قائمة طويلة حدث عنها ولا حرج. كل فعل وكل قول يقوله الإنسان ويتفوه به ويتلفظ به، وهذا القول إذا كان قولا لا يرضي الله جل وعلا ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم عليه، فيكون هذا القول قول معصية، ومن ثم يستحق صاحبه أن يكون قد وقع في عذاب من الله جل وعلا. فينبغي أن نبتعد عن هذه الأمور كلها. الأمر الآخر من الأمور التي تحافظ على الأخوة الالتزام بالآداب الشرعية. والآداب الشرعية هي تلك الآداب التي شحنها علماؤنا في كتب السنة، وذكروها في كتب السنة. فكتب السنة وكتب الأخلاق وكتب السير وكتب التهذيب وكتب السلوكيات كلها مليئة بالحديث عن هذه الآداب. من تلك الآداب أن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: فلا يتناجى اثنان دون الثالث. من تلك الآداب الإصغاء إلى أخيك عندما يتحدث إليه. من تلك الآداب أنك تلتقي أخاك المسلم بوجه طليق. من تلك الآداب أن ترد عليه السلام. من تلك الآداب أن تكثر من الزيارة، تزوره ويزوره وما إلى ذلك. ولهذا نجد إخواننا لنا كثيرين على أسرة البيضاوات في المستشفيات، فينبغي أن نتعهد هؤلاء الناس بالزيارة، وأن نتعهد كذلك بالدعاء لهؤلاء الناس. دعاؤك لأخيك عن ظهر الغيب. هذه الأمور هي سنن كثيرة يعرفها كل إنسان، فلا أظن ولا إخوانكم تغيبون أو تغيب هذه عن بالكم، كلكم تعرفون وتحفظونها، غير أن الذي بقي هو أن نخضع هذه الآداب الشرعية وهذه الالتزامات الشرعية، أن نخضعها للعمل لنحظى برضا الله جل وعلا، إنه جواد بر رؤوف رحيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات، ويا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين فاستغفروه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد, to give you the milk in the coconut of the long speech that's been delivered here, I would like to point out to a very important thing. With we, the Muslim community that live here in these places, there is one thing missing that we have to fill it. The missing thing that we have to fill it is the brotherhood, which seems to have been missed, which seems to have been neglected. And we just have a glance at the Holy Quran and that of the narration that we find in the prophetic tradition. We find that there are a lot of Quranic verses which have actually encouraged us to uphold, or to at least uphold to these kinds of regulations and rules which have been mentioned in terms of
containing or having a good relation with a Muslim brother. Allah subhanahu wa ta'ala in the Quranic verse says, those who could be named as Muslims, those who could be categorized as Muslims, those who could fall under the category of being Muslims are those who are the faithful ones. So from this Quranic verse we understand that the brotherhood that is being mentioned here is that which does have the characteristics which is labeled as Iman, faith, Islam, faith and all these things. If it is something beyond that, it cannot be considered to be a part of the Islam, or it cannot be considered to be that. And the Prophet ﷺ, when he first came to Medina Munawwara, he has taken into consideration three principal things, which are the main things with any kind of, let me say, a government that's being established, let me say, a new community that's being established. There are three important principles which are to be taken into consideration whenever you wanted to set up, establish a community. And the Prophet ﷺ, after he had established the mosque, the second principle with the Prophet ﷺ put it into execution was that he has brought up the so-called brotherhood institution, which is something which is now being studied in the Western studies. The Prophet ﷺ said those who were the helpers, who were the Al-Ansar, and those who were the migrants, Al-Muhajirun who came, the Prophet ﷺ put among them some sort of brotherhood, Al-Mu'akha. And we all find how beautiful that kind of brotherhood was. When Abdurrahman ibn Auf was made a brother with Sa'ad ibn Rabi'ah, we find how that beautiful was. When he said, I have got this amount of money, could you come and share it with me? We find how beautiful it was. When he said, I have got 2 or 3 wives, I would like to divorce for you one of them and get married to them. All those principles could only be found here within Islam. And this is what the Prophet ﷺ recorded us. The third principle was that how he would coexist peacefully with the rest of the non-Muslim community that stayed with them. So we, the Muslim community who live here in these places, we cannot be able to fulfill or at least to discord or at least to discharge these responsibilities which are being fallen on our own shoulders without starting from the grassroots, which is the brotherhood, which is very important. And the Prophet ﷺ mentioned in a narration that one day Allah subhanahu wa ta'ala sent an angel. He sent an angel to a man who was on his way to visit a Muslim brother of his. He did not visit for the sake of a worldly matter. He did not visit him for the sake of that there was some sort of relationship between them. He did not visit that there was some sort of biological relationship between them. The reason why he cut that long distance to visit that man was just there was some sort of a love between them, and that was for the sake of Allah. And Allah subhanahu wa ta'ala, the Prophet said, the angel has received the man with open hands and began to interview him and throw into him different questions, one of which, what was the reason why you have cut that long distance and came all the way along to this place? What was the reason? And he said, the reason why I came here was not for anything, just to visit a brother of mine for the sake of Allah. And the Prophet ﷺ said that the angel told him, and Allah subhanahu wa ta'ala loved you for your love of that man for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. So we loving one another for the sake of Allah, we sitting with one another for the sake of Allah, we helping one another for the sake of Allah, we visiting one another for the sake of Allah is what gains us and earns us the love of Allah subhanahu wa ta'ala. And that is what they scientifically say, some sort of reflection. As you love the person and the love of Allah subhanahu wa ta'ala will automatically come to you, and that's what we are looking for here in this world, inshallah subhanahu wa ta'ala. Here again, if you have a glance at the life of the predecessors, those who lived in the past, those who have conveyed to us the message of Islam, those who told us much about what Islam is all about, they mentioned that the only thing which they were so keen on taking care of was that type of a thing, which is the brotherhood. Where there is a brotherhood, there is a life. Where there is a brotherhood, there is a peace. Where there is a brotherhood, there is some sort of assistance. If that is not there, if that's not available, then there couldn't be any kind of a community that could be mentioned. That's why there is a very strong and hard task that's waiting for us, we the Muslims who live in Denmark, those who live in Norway, those who live in these areas. There is a very, very big task, a huge task, tremendous task that's waiting for us.
which is to convey the message of Allah to the people of the world. I don't think that we're able to convey this message to the people of Allah without not starting from the basic thing with the brotherhood. If you and I are not working together for the sake of Allah, if you and I are not helping one another, if we cannot come together under one umbrella, how come we can be able to put a message across to the rest of the world? That would be something which is very impossible. It's going to be something which is very incredible. So in order to reach to that level where we are able to inform others about Islam, to mention to the others the beauty of Islam and the beauty of Islam, the only way we could do that could be through only one proper, appropriate channel, which is the love of Allah and the brotherhood. That was what we're looking for. At the end of the speech, you may find some, brothers may say, let's help a brother in Syria, and let's help brothers in other places. This is the kind of brotherhood Islam talks about. We should not forget to do no for those people. We should not forget to pay for those people. Since they are brothers of ours, then they are sisters of ours who are suffering. Some of them are now dying out of, let me say, starvation. Some of them may live from hand to mouth. Some of them may not be able to eat. So we have to take all those things and issues into consideration by extending the hand of help and assistance to those people. May Allah accept our good deeds. إنه جواد البر رؤوف رحيم. اللهم يا الله يا ذا الجلال والإكرام لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وعنتنا عليها برحمتك يا أرحم الراحمين. يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد. نسألك بعزك الذي لا يرام وبملكك الذي لا يضام وبنورك الذي ملأت به عرشك أن تغيثنا يا مغيث أن تغيثنا يا مغيث أن تغيثنا يا مغيث وأن تنصر إخواننا في كل مكان وأن تنصر إخواننا في كل مكان وأن تفرج عنا همومنا وغمومنا إنك جواد بر رؤوف رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إن هناك إخوانا لنا مرضى وأخواتنا لنا مريضات اللهم عجل لهم بشفائهم اللهم عجل لهم بشفائهم اللهم عجل لهم بشفائهم اللهم عجل لهم بشفائهم إنك قدير قادر على كل شيء. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقم الصلاة.